ابويا اقعدي كفاره ما تولدي من ساعه ترقص. هو احنا لاقيين كل يوم فرح؟ ده الفرحه عندنا زي الفرحه لاخت الشيفه. حبيبه والله يا تجوى ولا الاخت الشديد. بنات الحاج محمد ابو دياب كلهم اخوات يا حبيبتي. ما عندناش شديده ومش شديده. لمي نفسك، انا مرضعه نواره وعندي زي تجوى بالظبط. وانا ما رضعتهاش، بس بنتي وامها الله يرحمها كانت ضرتي صح، بس كانت حبيبتي. امال لو كنت على ذمته دلوقتي كنت عملت ايه؟ الحاج محمد يا حبيبتي راجلنا وابو عيالنا، على ذمته مش على ذمته هو ابو الولد. منده بطلي بس من الشباك لا يشوفك الحاج يطين عيشتك. ما تخافيش مش هيشوفني انور بشيش. شوفوا المره لساتي عبص علينا الشبابيك والاخر ينفع عمري. قص عمرك يا مبهتنا عشمانه اياه. ويعني انت اللي مش عشمانه يا كامله. بس يما ليميها. شوفوا مين جات بضربتها. دول ما يجوش لو القيامه جه. ام كامل المهفوفه. عيب يا منده ده مهما كان مرته برضه. ربنا يستر وما تجيلهاش الحاله. والله ام كامل عجل مني. ما انت اللي جيتي بعديها وانت اللي دبتيها. بس طلع السلم. ازيكم عاملين ايه؟ الحمد لله. اهلا اهلا. ازيك يا منده؟ ربنا يخليكي. ربنا يخليكي. ازيك يا كامل؟ اهلا يا حاجه. ازيك نورتي المنظره. اتفضلي. قوم يا بنت التوهي وسع للحاج. فسي من هنا. اقعدي يا حبيبتي اقعدي. يا سلام ده المنظر نور. اهلا وسهلا. هو الحاج ابو دياب مش هنا؟ لا مش موجود. انت عايزه منه حاجه؟ لا مش عاوزه. انا اطمن عليه بس انه مش هنا. ازيك يا مرت ابويا؟ عامله ايه دلوه؟ تمام يا عروسه يا حلوه مبروك. عايزه ميه عشان العلاج. قومي يا بنت يا نوره هاتي ميه لمرت ابوكي. كويس انك جبتي العلاج معاكي. كامل الله يبارك له قال لي لازم تاخديه معاكي. دقيقه ادور عليه. ده مش في الشنطة يبقى في البيت. إخس. جاب السري جاب الدولاب. جاب السري جاب الدولاب. جاب السري جاب الدولاب. جاب السري جاب الدولاب. جاب الغالي لحد الباب. جاب الغالي لحد الباب. مال اهدي. عايزه اروح. الحاج محمد ابو دياب هيضربني. عايزه اروح يا اولاد. سمع التخطيخ. مناع. نعم يا عم الحاج. انا مش قايل الحشاد دي مش النهارده. من ميت اللغم يبقى في النهار. يا عم الحاج انا قلت للولد ما يسهروش عشان يجوا الفرح. وليه تقول لهم يا ولد المجلع؟ بتاخد عمرك مني ولا من امك؟ منك يا عم الحاج. طب غور. حاضر. دول مرتين واحده منهم مش في الشبل. اروح انا يا حاج. روح يا ولد مناع. ابوك امك لحست مخه. وهتفرق ايه يا ابوي الليل من النهار؟ تفرق ان اللغم اللي شغالين بيه
غير الديناميت اللي محددها الحكومه يا خواجه. ما يتفلكوا. اسكت اسكت يا جوده، وخد حماد شوف الضيوف اللي جايين. حاضر يا حاج. اهلا يا حاج، تفضل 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 يا حاج تفضل. امك جات؟ جبتها من بدري. والعيال؟ حمزه والبنتين فوق ومروان هناك. ها تعال مروان. نعم يا جد. اهدى. سلام رجاله. حاضر يا جد. شنبك خط ولا لسه؟ لسه يا جد. اعمله بالقلم. معك فلوس؟ معايا يا جد. معك كام؟ اسالك معك كام تضحك؟ معك كام يا هاد؟ معايا كتير. معك كتير؟ طلعهم لي. كتير وخلاص. طب امسك. لا يا جد والله معايا. ما تبكاش يا ابوك، ابوك راسه شمالي. زعلان عشان ابوه؟ ابوك ما عرضاش ياخد مني فلوس، لكن انت تاخد. لا يا جد معايا. يا ادخل حد يقول لي جده. لا خد من جدك مروان. يا سلام، عشان ابوك قال لك؟ طب ايه رايك؟ انا ابو ابوك. الله يحرق. روح روح. قوم قوم تعال تعال يا بنت، روحوا حبوا جدكم وقولوا له ازيك يا جد زي ما عمل مروان. يلا على طول روح اشربي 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 الليمون. كنت جايه حلوه ومنوره، اتحسدتي؟ من يوم ما عرفتك وانت طيبه يا كامله. طب اشربي. مروان طلع لك مربيهم كلهم على الدباب. ما انا قلت له خد من جدك. ازيك يا جد؟ يا حبايبي. الله كم بوس. تعال يلا هديكوا حلاوه الفرح. يلا خد. يلا وانت يا حبيبي انت كمان، انت لازم زي بعض. شفت العيال الناصحين؟ امهاتهم شيعاتهم. اشرب. تفضل يا حاج. الف مبروك يا حاج محمد، الف الف مبروك. الله يبارك فيك يا ابو زكي. عقبالك. ما خلاص عقبالي منين عاد؟ ليه؟ شطبت اياك؟ النور قطع ما فاضلش غير المايه يا حاج. ادعي لربنا ما تتقطعش. لو اتقطعت اشرب من البحر. مش انا جبت لودر زي بتاعكو بالظبط، اخوه بوركته من نفس الشركه. اها ورجعوا ادهولك؟ وياسر تعال سلم. عارف مين ده؟ ياسر ولدي نديد مرعي، ولدك الله يرحمه باليوم. شايف كبر كيف؟ كان معاه في المدرسة. الله يرحمه. ازيك يا عمي؟ ازيك يا ولدي؟ تفضل تفضل مناع. تفضل. هات يا مناع.